والداتي الكرام، اليوم ان شاء الله غادي نوجد لكم بالمعقوده معقوده ديال الجزائر، يعني كيطيبوها الجزائر بزاف. هما المقادير كيتشابهوا، يعني بحال المغرب بحال الجزائر. فانا عندي هنايا تقريبا كيلو الا ربع ديال البطاطا، شديتها وقررتها وفورتها، يعني ممكن تسلقوها، فانا فورتها. هي قطعتها طريفات وفورتها، دابا باقا سخونه. عندي هنايا بيضه، ممكن نستعملها كامله ممكن نستعمل النصف. عندي هنا قزبر ومعدنوس، عندي هنايا الثومه، عندي انا جدر ديال الثومه، كاين اللي كيستعملوا واحده فقط. عندي شويه ديال الابزار وشويه ديال الخرقوم، وعاد في الاخر نبغي نخلطها. عندي هنايا الطون والفرماج احمر، فهادو انا غير زايداهم، يعني ماشي ضروري انكم ديروهم. فاول شيء ان شاء الله غادي معك هاد البطاطا هذه. انا ملي كتكون باقا سخونه كتجي ساهله، ما تخليوهاش حتى تبرد. بسم الله. انا غادي نمعكها يعني كامله مزيان، ونرجع معكم ان شاء الله باش نديرو تتمه المقادير ونخلطوهم. انا هنا من بعد ما معكتها مزيان فغادي نزيد لها المقادير. بسم الله. عندي هنايا تقريبا معلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس، انا دايره 2 حبات من الثوم، كاين اللي كيستعمل غير واحده، كتعجبني ذوق الثومه. القليل من الابزار، الا بغيتو ديروا السودانيه ديروها. وعندي هنايا الخرقوم، ما نستعملش بزاف، والملح بطبيعه الحال. الملح حتى تعاودوا تذوقوا، ديك الساعه شوفوا واش تزيدوا ولا لا. خلط هادشي هذا ديالي كامل. بسم الله. المعقوده راه كتجي لذيذه لذيذه لذيذه، وخصوصا يعني ملي كتزيدوا فيها يعني هذاك الطون والفرماج احمر، فبطبيعه الحال كيعطيوها واحد المذاق جد رائع. ما عندكمش ماشي مشكل، حتى بهذه الطريقه هذه راه كتجي لذيذه. انا بان لي هنا غادي نزيد شويه ديال الخرقوم باش يعطيني داك اللون ديال البطاطا، كيعجبني اللون ديال الخرقوم. بالنسبه للبطاطا، بالنسبه للبيض عفوا، غادي نزيدو نديرو واحد شويه ونشوفوا يعني عندنا ميزاننا. بانت لينا نصف بيضه يعني اكتفينا بها، بان لينا خصنا نزيدو انا كنظن انني غادي نكتفي فقط بنصف بيضه. هنا غادي نزيد دابا الثوم. بسم الله. انا كيعجبني النكهه ديال الثوم خصوصا مع البطاطا. ونزيدو الفرماج الا متوفرين عندكم، هو هذاك ما متوفرينش عندكم ماشي ضروري، فقط انا غير زدتهم في الوسط. غادي نحاول نخليها واحد شويه تبرد باش تجمع راسها، ثم غادي نشكلها على شكل كويرات، وغنوريكم واحد الطريقه باش ما كتبقاش تلصق لكم في اليد. خليكم معايا نخليها شويه تبرد ان شاء الله وغادي نرجع معكم. هيا من بعد ما بردات لينا البطاطا هنايا كناخذوا شي طبسيل كنرشوا فيه شويه ديال الطحين الفورس، وكنحاولوا نديروا واحد الزليفه ديال المحتله وزليفه ديال الطحين. كنديروا يدينا في الماء صبيعاتنا، كنحاولوا ناخذوا الكميه اللي حنا بغينا، كنبقاو يعني نديروها هكا في يدينا حتى كتشكل لينا على شكل كويره، ثم كناخذوها وكنديروا لها هكا بيدينا، ما كنمعسوهاش بزاف، غير شويه. بسم الله.
يعني على حساب نتوما. الا بغيتو ديروا كويرات كبيره ديروها، بغيتو ديروا كويرات صغيره ديروها. بسم الله. يعني كنبقى على هذا الشكل هذا. ضروري ما ديروا يديكم في الماء، لان الا ما درتوهاش غادي تلصق ليكم. يعني غادي نستمر على هذا الشكل هذا حتى نكمل الكويرات ديالي كامل اللي غنستعملها دابا ان شاء الله، ونرجع معكم. هيا هنايا درت الزبيته ديالي كتسخن باش ان شاء الله نبدا نحط فيها المعقوده ديالنا. بسم الله. حاولوا تهزوها غير بشويه، وتوضعوا فوق منها الزيت باش كتشد راسها. ملي كتجيو تقلبوها يعني ما كتخسرش ليكم ان شاء الله باذن الله. بقاو على هذا الشكل هذا. حاولوش نقلبوها دابا حتى تبان لينا شدات راسها. بسم الله. يعني حاولوا طيبوا بشويه عليكم، طيبوا بجوج بجوج، ثلاثه بثلاثه، ماشي ضروري يعني تعمروا المقله. بقاو على هذا الشكل هذا. منين تبان لينا شدات راسها غادي نقلبوها ان شاء الله. بسم الله. على هذا الشكل هذا. بسم الله. نحاولوا ما نفرطوش عليها انها باقا ما شداتش راسها. اذا غادي نبقى انا على هذا الشكل هذا حتى نكمل الطياب ديال المعقوده ديالنا، ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي ديال المعقوده ديالنا. كنتمنى انكم تجربوها، كتجي لذيذه وزوينه بزاف. كنتمنى انكم تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد مني ان شاء الله.